بالنسبه لاكورب اول حاجه غنبداو بها هي لا ميزون باج. ردوا معايا البال، عقلتوا على لو طابلو دو فارياسيون. انا غنديرو هنا ومن بعد غنمسحو. وعقلتوا ملي قلت لكم ان لو طابلو دو فارياسيون جا الوسط ديال ليتود دو فونكسيون كيعطينا لا لوجيك ديال داكشي اللي قبل انه راه لوجيك مقاد صحيح، وكيعاوننا في اننا نخدموا لا كور ديالنا. نبدا من هنايا. هذه كنا قلنا هنايا كاين اف بريم دو اكس، وقلنا هنا كاينه اف، هنا زيرو وهنا بلس لانفيني، وقلنا هنايا ان الا عقلتو كاينه موا هنا وكاينه بلس، اذا قلنا غتكون كرواسونت ديكرواسونت. كنا لقينا موا لانفيني هنايا في لي ليميت موا لانفيني، وهنا الا بقيت عاقل كان 5 دومي. مزيان. عرفوا واحد القضيه، لو طابلو دو فارياسيون راه فيه لا كود مرسومه فيه لا كود. مزيان. هذا هو لاكس دي زابسيس، هو هذا، وهذا اللي كتشوف فيه هنايا من موا لانفيني طالع 5 دومي نازل هو لاكس دي زوردوني. مزيان. ردوا معايا البال. علاش تكلمت على لا ميزون باج؟ نورمالمون دومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ديالنا ديال اف من 0 بلس لانفيني، سكي في فلاكس دي زابسيس ما غنحتاجش من موا لانفيني لزيرو، هاد البلاصه كلها ما غنحتاجهاش، نحتاج فقط من هنا حتى بلس لانفيني. اذا ملي بغي نطراسي لا كور ديالي مزيان ناخذ راحتي مزيان على اليسار هنايا، ناخذ البلاصه لان عيا غيكون زايد. لو انني خديته هكا هاد البلاصه كلها غتكون ضايعه. اذا هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه ردوا معايا البال، من موا لانفيني غنطلع حتى 5 دومي، اذا لا فالور ماكسيمال هي 5 دومي، اذا ما كاينلاش ناخذ بزاف الفوق بقدر ما ناخذ لتحت. داكشي علاش جيت طلعته هنا الفوق. هذه الحاجه الثانيه. الحاجه الثالثه، اول حاجه غنبدا بها نرسمو الا كان عندنا لي طونجونت، الا كان عندنا كذا هاد لا طونجونت ناخذوها هي الاولى 1 5 دومي. عقلتوا على لو بوين اللي كنا حسبنا اف بريم دو 1 وعطانا 5 دومي. مزيان. هاد اف وقلنا شنو هي سميتو ديالها، قلنا راه 1 5 دومي، بلوتو كنا حسبنا جي دو 1 جي دو 1 عطانا 0، قلنا ان سي اف ادمي ياك اون طونجونت اوريزونتال 1 5 دومي. شنو هي 1 هنايا 5 دومي هي هذه، اذا غناخذ هاد لا طونجونت. اذا هاد لا طونجونت هذه دونك 5 دومي هو هذا، اذا لا طونجونت هي هذه. مزيان. اش كتعني هاد لا طونجونت؟ كتعني ان لا كورب ديالنا ملي غتكون كرواسونت غتضرب هنا وغتولي ديكرواسونت. مزيان. اذا هذه حنا درناها. الحاجه الثانيه غادي نشوفوا لانتربريتاسيون اللي كنا درنا ديال لي اسيمبتوت لي برونش بارابوليك اي انسي دو سويت. لي اسيمبتوت اوريزونتال فيرتيكال قبيله كنا حسبنا لا ليميت عند زيرو، عطاتنا موان لانفيني، قالوا لي انتربريتي لو ريزولتا، قلنا لهم سي اف ادمي اون asymptote verticale d'équation x égale à 0. شنو هي x égale à 0؟ هو لاكس دي زوردوني فين في موان لانفيني. اذا هنايا ماشي هنا، علاش؟ لان اصلا حنا خدامين في 0 بلس لانفيني، اذا هنا. اذا لا كور ديالنا هي ملي غتكون جايه من هنا كما كيبان ليا جايه طالعه، اذا غتجي غتطلع غتضرب هنايا بعد غتنزل. مزيان. وكنا قلنا سي اف ادمي اون اسيمبتوت oblique d'équation la droite D. عقلتوا على la droite D اللي فيها moins 1 demi x plus 3. La droite D y égale à moins 1 demi x plus 3. إلا بغينا نرسمو هاد la droite هما أصلا قالوا لنا خصنا نرسموها دونك x y. il suffit ناخدو دو بوان x نعوضو x بزيرو غتعطينا y égale à 3، وناخدو مثلا x égale à 2 دونك moins 1 alors هي 2 0 3 0 3 0 3 هو هاد لو بوان، و 2 2 2 2 هو هذا هنا. اذا لا دغوات ديالنا غتكون هي هذه. هذه هي لا دغوات دي. مزيان. اش قلنا؟ قلنا سي اف ادمي اون اسيمبتوت اوبليك d'équation y égale à moins 1 demi x plus 3. اسيمبتوت اوبليك اش كتعني؟
اسيمبتوت اوبليك معناه غيكون مقارب مائل، قرب له لاكور. اذا لاكور ديالنا غتم جايه من هنا، غتضرب هنا وغتنزل. وعقلتوا على لي بوزيسيون غولاتيف، كلشي هادشي غادي ينفعنا. لي بوزيسيون غولاتيف كنا قلنا من 0 ل 1، من 0 حتى ل 1 كيدير السي اف اون دوسو، يعني لتحت. اذا غتم جايه هنا كلها تكون تحت من لا دغوات. ومن 1 بلس لافين قلنا او دوسو، اذا من الفوق. اذا هكذا غادي يولي عندنا لاكورب ديالنا باين اننا نرسموه. نمسحوا هذه، اذا غنتمو طالعين من هنايا ونردوا البال باش ما نقيسوش لاكس دي زوردوني، لاننا كنتكلموا على اسيمبتوت. مزيان. من 0 ل 1 قلنا اون دوسو، اذا لا كورب ديالنا تحت من لا دغوات دي. ومن 1 بلس لافيني فوق، اذا هذا قلنا طونجونت، اذا ها هو قاسو. من بعد شنو غيطرا؟ يا قلنا اسيمبتوت اوبليك، لان هذا غادي يكون بحال هكا وغادي يمشي غادي ويقرب له، ولكن ما عمرو غيقيسو، غيبقى غادي الشن ديالو. هذه هي لا كورب دو اف بكل بساطه. ردوا معايا البال، راه المشكل ديالنا اننا كنضيعوا النقاط في هذا الشيء ديال البروبليم. ليتود دو فونكسيون كنضيعوا النقاط بزاف، في حين راه تلاحظوا ان هذا الشيء راه بسيط جدا. يكفي اننا ناخذوا المثال الاول الثاني الثالث واحد القيسه غيولي هاد النقط كنكتشفوا اننا كنا غير كنضيعوهم. اتمنى للجميع التوفيق. اذا هكذا نكون وصلنا الى نهايه هذا الامتحان ليكزامان بلون نيميرو 2. موعدنا ان شاء الله تعالى مع ليكزامان بلون نيميرو 3. بالتوفيق للجميع. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.